كتب الشعر يا ناس عنيت القصيد واكتب الأبيات سطر في سطر امتدح دارا لها ماض عريق وصفها فايق عن أبيات الشعر من رجا هرمز وروس الشامخات ديرة يشهد لها ماضي الدهر حي ومدحى لنشد الطاير وناح وأهلها أهل الكرامة والفخر مدحى لي تسمو في أبيات المديح حلة يغني وصفها بالذكر يا هلا بدار الطبيعة والجمال ولاية يسعد بها شوف النظر.